الكاتريام جينيراسيون تاع الميغان ان شاء الله اللي غنهضروا فيها على لا مونتي اون غام كامله، يعني ابارتيغ من اللايف حتى ان شاء الله حتى الاكسبلور لانتونس وحتى لي غيس. اليوم انتهزنا الفرصه ان عندنا واحد لي دو فيرسيون المفاجاه السي الياس اللي نورمالمون قلالين شويه في الستوك ديال المغرب. عندنا اليوم دو فيرسيون ار اس وغادي نوريوهم لكم حيت بزاف الناس كيسولونا عليهم ان شاء الله. يا سيدي مرحبا بكم. كما قال لكم السي طه، توقيت العمل ديالنا كيبدا من 8 ونص ل 12 ونص ل 2 ونص ل 6 ونص، وعندنا حتى لي بيرمانونس من 12 و 2 اونتر ميدي 2، وعندنا حتى لي بيرمانونس نهار السبت بالعشيه. مرحبا بكم. يعني ان شاء الله كاع الناس اللي كتكون عندهم الوقت عامره ولا شارجي ان شاء الله ضروري غنلقاو لكم الوقت ديالكم. مرحبا بكم. كما قال سي الياس غادي يشرح لكم هذا نهار الميغان. بالنسبه للناس اللي كيقولوا فين نخليو التليفون خليه في لاب هنايا في اللايف، كتب النيميرو التليفون ديالك غادي نعيطوا لك. الناس اللي بغاو يسولوا على الريبريز يسولوا على الفينونسمون غادي نعيطوا لكم، وهذا النهار ان شاء الله الياس غيشرح لكم النيميرو كل شيء. التليفون بالسميه والكنيه وان شاء الله نعيطوا لكم نعطيكم لي زانفورماسيون. اوكي باش نبداو ان شاء الله غنبداو باول فيرسيون لا لونطري دو غام ديال لا ميغان، هي لا ميغان 4 لايف. تفضل معايا السي طه. كما يشرح لكم سي الياس يبدا لكم بالميغان لايف. الميغان لايف هي لونطري دو غام ديال الميغان. كما قلنا لكم كنذكركم بان هذا اللايف سبيسيال للميغان، يعني الناس اللي بغاو يعرفوا معلومات على الميغان سي الياس غيشرح لكم كل شيء. هذا اللايف ديال اليوم ان شاء الله درناه سبيسيال بوغ لا ميغان ان شاء الله. علاش الليله كان عندكم شي تساؤلات بالنسبه للفيرسيون واحده اخرى، نديروا لها لايف واحد اخر ان شاء الله. علاش لا؟ تبارك الله عليك ان شاء الله غندير لكم لايف نبداو كما قلت لكم ابارتير من اللايف لونطري دو غام تنوصلوا ان شاء الله لا فيرسيون العامره ان شاء الله اللي هي لانتونس والفيرسيون سبور اللي هي ليغس. بالنسبه لونطري دو غام اللي هي اللايف هي هذه اللي كتشوفوا قبالتكم. تفضل معايا السي طه. انا نصورها الناس باش يشوفوها مزيان. غادي تفضل سي الياس باش يوريكم بالنسبه لهاد لا فيرسيون لايف بارابور لي فيرسيون الاخرين من ناحيه لا كاروسري لي ديمونسيون وكل شيء سو سون لي ميم، راهم بحال في لي ديمونسيون. تفضل معايا السي طه تشوف معايا الفاسون. انت ها هو سي الياس غيوريكم كل شيء. اوكي غنبداو بالموتوريزاسيون. انت بلاتي نوريهم سي الياس عافاك، نوريهم الطوموبيل كيفاش دايره باش ديك الساعه نشرحوا لهم كاع. هذه هي الميغان لايف كما قال لكم سي الياس، ها هي الميغان لايف لونطري دو غام ديال الميغان. تفضل سي الياس تفضل. غنبدا لكم ان شاء الله بالموتوريزاسيون. داكشي اللي عندها تحت الكابو هذه ميغان لايف 90 ديال الخيل موتوريزاسيون ان 5 6 ديال لي شوفو فيسكو. صافي. بالنسبه لهذه لونطري دو غام كتكون كما عندكم 6 ديال الخيل. بالنسبه للموتوريزاسيون ديالها كما قلت وكنعاود 90 موتوريزاسيون ان 5 انسى. الكونسوماسيون فيهم في هادو سون دي موتوريزاسيون تري ايكونوميك ما كتفوتش الكونسوماسيون ديالهم 4.5 من ناحيه الكونسوماسيون. دونك 6 الخيل سافو دير ضريبه رخيصه، سافو دير لاسيورونس حتى هي رخيصه. دونك براتيك من ناحيه الموتوريزاسيون، حيت موتوريزاسيون دي سي اي معروفه باللي سي موتوريزاسيون اللي هي ديورابل ما كيكونش فيها مشاكل. الوغ كما قال سي الياس شرح لكم الموتوريزاسيون، قال لكم المعلومات. اللي بغى شي سؤال ولا شي حاجه يخليه في الكومونتير وغادي يخلي نيميرو التليفون ديالو يعيط له سي الياس يزيد يشرح له اكثر. لو كوتي ديزاين غنبداو بالفاسافون. الفاسافون الميغان 4 جينيرال كاملها كتميز بهذا لو كالوندر اللي عندنا قدام كيمي اون فالور هذا لو سيمبول تاع غونو كيبين مزيان. انت هذا هو السيمبول دو غونو. سي ان ديزاين اللي هو ديناميك و ميم طون مودرن بالنسبه لكاع لي فيرسيون. بالنسبه باش كديستانغا هاد لا فيرسيون هادي كتكون فيها هاد لي ليد هنا راهم شايلين كما كتلاحظوا. بزاف الناس كيسولونا على لا سيناتور سي. لا سيناتور سي كتبدا ابارتير من لا فيرسيون اكسبلور. دابا نشوفها معكم حتى هي. بالنسبه لهذه كيكون فيها لي ليد ابار سا حتى هي ايكيبي فيها لي زونتي برويار. كما وراكم سي الياس بالنسبه لللايف ما كيكونش فيها سينال ليمينوس ليد، مي كيكون فيها الليد وكيكون فيها الفرد اونتي برويار. بالنسبه لهاد لا فيرسيون هذه كتكون بالنسبه للروايد شوف معايا السي طه. بالنسبه لهادو روايد 16 قولي لي ريتروفيزور ils sont rabattables مانيويل الكتريك، لي فيتر اللي فيهم الكتريك. بالنسبه للفاس اريير حتى هو باش تشوفوه في هاد لي فو جور حتى هما لي فو ديت كاينين من لونطري دو غام سي الياس ياك. لي فو جور اريير لي فو جور اريير كاينين من لونطري دو غام. يعني عندك هاد لا سيناتور هاد لا سيناتور هادي كاينه ابارتير من لونطري دو غام. من لونطري دو غام كما قال لكم سي الياس كاينه الفو جور اريير ليد كنسميوهم فو جور اف 3 دي. هادو كيبينوا لا فيرسيون ميغان، يعني تقدر تشوف الميغان كتمشي قدامك بالليل غتعرفها باللي ميغان غير ابارتير من هاد لا سيناتور هادي. ها هو كما قال لكم سي الياس. نهضروا على الكوفر عندنا هنا. بالنسبه للكوفر تبارك الله متيسع. لا مشي ساعه سي الياس تقريبا 380
كيفوت 380 لتر وفيه لي بونكيت غاباتابل. بالنسبه لي بونكيت ديالو غاباتابل 3 sur 2 1 sur 3. كما قال لكم السي الياس كاينه لا بونكيت غاباتابل في لا ميغان، يعني الكوفر كتزيدوا تكبروه الا كانت عندكم شي حاجه طويله ولا كنتو بجوج بكم بغيتوا تكبروا بزاف الناس الكوفر. كيشوفوا الميغان ها سي الياس حيت كاينه نورمالمون لا ميغان سودون الكفر ديالها كبير. كاين الناس اللي كيشوفوا هذه كيسحب لهم راه ما تيسعاش من الداخل. اييه شوفوا معايا تفضل معايا ها السيطره. انتم كما كتشوفوا السي الياس راه طويل تبارك الله وجلس. يلا حتى السيطره باللي راني جالس أها. مرتاح وعندي حتى ليسباس بين لي جونو هنا ميم الفوق. ميم حتى الفوق. دونك طوموبيل متيسع. هذه طوموبيل كتدي 5 الناس فاسيلمون مرتاحين يسافروا على راحتهم. كنعاود نذكر السي الياس راه طويل وتمشى في الطوموبيل وما لقاش المشكل كما كتشوف. معايا السيطره. مرحبا. بالنسبه لو ديزاين كما قلنا اكستيريور هو هذا اللي هضرنا عليه. قد تفضل معايا السيطره باش تشوف معايا مرحبا سي الياس. كما كنقول لكم مرحبا بكم. انا ندخل الطوموبيل باش نوريكم الطوموبيل من الداخل كيفاش دايره لا ميغان 4 لايف. هما سي الياس غيشرح لكم كل شيء عن كتب يعني داكشي. سدك لاباس السيطره. سدتوا الباب. مرحبا. اول حاجه كتحس بها في الطوموبيل ملي كتدخل لا ميغان، اول حاجه كتحس بها هي هاد لو سيلونس وهاد لو كونفور. يلا حتى الكراسه انفلوباوك من الجناب وحتى من ناحيه الظهر. سو ديك هاد الكراسه هادو كونفورطابل مزيانين حتى بالناس اللي كيعانيو من الالم في الظهر مثلا يقدروا يسوقوا مرتاحين. ابار سا غتشوف قدامك لو فولون. لو فولون ها هو ملتي فونكسيون كما اللي فيه كتشوف. لي كوموند نتاع الريغولاتور حتى ليميتور دو فيتاس وفيه حتى الكوموند فوكال حتى هي الكوموند ديال الفوليوم، يعني راه ايكيبي. بالنسبه لحاجه واحده اخرى بالنسبه لهاد لا فيرسيون عندنا مثلا لا كليم في هاد لونطري د كام هادي راه كتكون لا كليماتيزاسيون مانيوال صافي. وبالنسبه لي زيكيبمون دو باز و سيكوريتي و لي زيد لا كوندويت بالنسبه لهاد لي زيكيبمون راهم ديجا ايكيبي فيها بحال لا بي اس لا اف او لو اس بي ولا اس ار. هادو سون دي سيستيم اللي كيعاونوك في الطريق كتسوق وانت مرتاح. يعني سي الياس اون نورم سيكوريتي 5 ايطوال مخيره تبارك الله عليك. دي لونطري د كام لا فيرسيون ميغان كتكون عامره مزيانه مخير. كاين الناس اللي كيفضلوا هذه بالنسبه للناس اللي كيكونوا كيفكروا غير في لا سيكوريتي ديالهم وما محتاجينش مثلا دي غادجيت في الطوموبيل. كاين اللي كيشوف اللايف على حساب وكاين كل واحد. دابا نهضروا على لي فيرسيون الاخرين. الناس راه زربانين كيقول لك ورينا